نهضر مع اي واحد، وفي نفس الوقت كنحس باللي كاين un lien معكم نتوما، لان انا كنت كنعيش مع مراتي الله يرحمها، وكنشوف الاهمية اللي عندكم عندها، وقداش كان le lien بينها وبينكم كبير. وفي نفس الوقت نستغل هاد الفرصة باش نوضح شي امور عندها علاقة بزاف ديال les messages اللي قريتهم جاو. الهدف ديال هاد ستوريات ماشي هما انهم يتبارطاجاو، داكشي علاش غادي نخلي ال compte privé. كنظن ملي كتبارطاجي شي story وقيله ديال شي compte privé، الانسان اللي كتوصلو ما عندوش الحق يشوفها حتى كيكون خصو يطلب l'autorisation، وانا ما غاديش نفاليدي مازال شي abonnement في هاد ال compte. donc هادشي عنده علاقة ب le deuil ديالي، محتاج انني نهضر دابا tout de suite لان تزيرت بزاف. عبير الله يرحمها، فين ما تنقول هاد الكلمة هادي الله يرحمها يا ربي، كانت انسانه طاهره، نتوما عارفينها، وكنت ديما تنشوف des réactions ديال الناس، وكان حيت انا فاش عرفتها كانت عندي واحد الفكرة على les réseaux sociaux ديال ان 90% ولا 95% ديال الناس في les réseaux sociaux هما ناس اللي ما عندهمش des valeurs، ما عندهمش ترابي، وما عندهمش القيم ديال الانسانية ولا القيم ديال الاخلاق ولا ديال الدين. ولكن هذوك الناس هما اللي كيبانوا، كاينين ناس اخرين ما كيبانوش وكيصيفطوا les messages، وهما اللي علمتني عبير انني نعرف ونشوف. هذوك الناس كانوا كيعرفوا عبير مزيان، وكانوا كيعرفوا انها انسانه طاهرة وخلوقه جدا، نعم الخلق، وعندها واحد النية ما قليله بزاف في هذا الوقت، قليله جدا جدا جدا، قليله بزاف. هذيك السيدة قدات لي حياتي ورداتني راجل، وانا كان عندي الشرف انني نكون الزوج ديالها، كان عندي الشرف العظيم انني نكون الزوج ديالها. والحمد لله في حياتها بزاف د المرات قلت لها قداش انا كزوج راضي عليها. نتمنى انني كنت اهل بالفرصه اللي عطاني الله سبحانه انني لاقاني بها وجعل مني الزوج ديالها لهاد المدة هذه ديال 4 سنين. في هاد 28 ديال هاد الشهر ان شاء الله كنا غادي نكملوا 4 سنين ديال الزواج. واش غنقول لكم، الفراق صعيب اخوتي، الفراق صعيب. راه حياتي كانت كدور كلها على عبير. ملي كنفيق في الصباح داكشي كامل اللي كندير اما مصياني عبير انني نديرو، ولا كنديرو باش نلقاو وقيته مع عبير. في العشية كذلك ال rythme ديال حياتي كان هو عبير، ال métronome ال rythme كان هو عبير. دابا انا فقت في الصباح ما حداياش مراتي، تيبان لي النهار تيبان لي ثقيل وطويل بزاف. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. بالنسبة للناس اللي كيتسائلوا، عبير مرضات، جاتها une grippe، و la grippe en fait كان un virus صعيب بزاف اللي ملي خدات هي الدواء بحال داوات غير les symptômes، كانت خدات des antibiotiques عاديين ديال اللي كتاخذ المراة الحامل، ولكن en fait الفيروس ما ماتش، بقى actif، واخا هي داوات ورجعات برات وتحركنا وهذاك الشيء، mais الفيروس كان فيها actif حتى انطلق. ومنين انطلق، attaqua ليها les poumons في الاول، ولانه كانت حامل الاطباء كانوا كيحاولوا يمشيو بشوية، لان l'état de santé ديالها واخا كان الفيروس attaqua ليها les poumons، l'état de santé ديالها ما كانش grave، لا هي لا على ال bébé، كانوا بجوجهم لاباس عليهم. وكانوا كيحاولوا الاطباء انجيكتيو واحد la quantité ديال الدواء اللي غتعاونها انها تريكوبيري، ولكن بلا ما يتاذى هي ولا ما يتاذى ال bébé. دوزات النهار بحال هكاك، ولكن في العشية malheureusement الفيروس attaqua القلب. ملي الفيروس attaqua القلب الامور كومبليكات في هذيك الوقيته، ولات تحت العناية المركزة، وبدات كطيح ليها ال tension، وبدات دقات القلب كيطلعوا. ديك الساعة اتصلوا بيا انا مع 3 الصباح، تكلم معايا الطبيب شرح لي شنو كاين، قال لي ودي باش ما نخبيش عليك راه l'état ديالها critique. هذيك كانت اول معلومة صعيبة جاتنا. من موراها. لغد لي في الصباح مشينا، t'aggrava l'état ديالها. قالوا لي الاطباء بلي غيخصهم يفكروا في شي حل باش انهم يحيد extraire ال bébé بلا ما ياديوها هي، بلا ما ياديو ال bébé، باش يقدروا يتصرفوا معاها هي بكامل الحريه، حيت ال bébé كان حابسهم في انهم يتصرفوا. زائد ان les douleurs اللي كان دار ليها الفيروس في les poumons تسبب ليها في les contractions، donc كان خص شي حل. في اخر المطاف القلب ديالها ما صبرش وداها الله سبحانه في الجمعة مع 1:30 ديال الصباح تقريبا ولا 1. وها هي اليوم في تحت رحمه الله سبحانه وتعالى. هادشي بالنسبة للناس، حيت قريت بزاف ديال الحوايج، ماشي اثناء العملية، ماشي بسبب العملية، ماشي حتى شي حاجة. عبير مرضات مسكينه وداها الله عنده. حنا راضيين بقضاء الله وراضيين لله ما اعطى ولله ما اخذ. هادشي اللي كاين. ال bébé الحمد لله راه باقي عايش. انا قريت في صحف الكترونية انه عندهم شي خبر انه مات. لا، ال bébé الحمد لله باقي عايش. راه كيتقاتل مسكين وكيحاول يعيش. الا بغاة لينا الله سبحانه يكون مع الاهل ديالنا غادي يكون، الا بغى الله سبحانه يرجع عنده غادي يرجعو. مرة اخرى لله ما اعطى ولله ما اخذ. غنختم بانني نطلب منكم غير طلب واحد، حاولوا ما امكن الله يخليكم ما تبارطاجيوش التصاور ديالها بزاف. انا كنحاول ما امكن ن récupérer ونحاول ما امكن انني نحبس les dégâts. c'est صعيب بزاف لان les réseaux sociaux هما هادو. ودعوا ليها بالرحمة، دعوا معاها بالرحمة. اختكم مسكينه كانت طاهرة، اختكم مسكينه راه كانت كتفكر في الناس قبل راسها، كانت كتفكر في الناس قبل راسها، وكانت كتوقف مع اي واحد محتاج المساعدة. وديما ديما فيما تيكون شي واحد عنده شي مشكل ولا شي واحد مريض ولا هذاك السيد اللي مسكين كان فيه ال cancer وتوفى الله يرحمه، شحال كانت كتهضر ليا عليه، وشحال كانت كتهضر ليا على اي واحد مريض. عبير مسكينه كانت sensible بزاف، sensible معكم بزاف، وما كانتش كتستاهل بكم نهائيا. شحال ديال العروض ديال les collaborations كانوا كيجيوها كتقول لي انا ما يمكنش لي نضحك على les abonnés ديالي ونوريهم هادشي، ما يمكنش لي نضحك عليهم. عبير كانت هكا. كنت محتاج انني ندير هاد les stories لان كنت محتاج ن évacuer. تخنقت هاد الليلة هادي وتزيرت، صباح صعيب هذا، ولكن الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. دعيو معاها، دعيو معاها، دعيو معاها، الله يخليكم دعيو معاها. فين ما تفكروها دعيو معاها، فين ما تشوفوا تصويرتها دعيو معاها. انا مزوق فيكم اخوتي، انا مزوق فيكم لما دعيو معاها. و هذاك الوليد انا راضي بقضاء الله كما بغى يكون. الا بغى يكون معايا غادي ندير اكثر من جهدي باش انني نكون احسن اب ممكن. بزاف ديال الامور عارف عبير كانت باغا تمشي ليهم في اتجاه ديال التربية ديال الدري، باقي الحمد لله عندي. ها هي حنا باقيين فيه. علماتني بزاف ديال الحوايج، علماتني بزاف ديال الحوايج ومشات عليا مسكينه. بغى ربي سبحانه يعاود ياخذ هذاك ال bébé.